ريال مدريد يلي عملوا هالمباراة وقبل هالمباراة وقبل بمباراتين، من النادر جدا انه نشوفه مع اي نادي. من النادر جدا انك تفوز على رايو فاليكانو صاحب المركز السابع، ثم بعد 3 ايام تطلع برا اتلتيكو مدريد بارضه من دوري ابطال، ثم من بعد عم تروح على واحد من اصعب ملاعب الاسبانية وتخسره من بعد غياب 7 سنوات. 7 سنوات. هيدا شو بسموه هيدا؟ هيدا شو بسموه هيدا؟ طلع قدامك بهالمباريات، هيدا شو بسموه هيدا؟ قول انت بلسانك، هيدا شو بسموه؟ انك تفوز باسبوع كامل بهيدي الطريقة، هيدي الطريقة 120 دقيقة قدام اتلتيكو مدريد، 120 دقيقة، ثم تلعب بفيا ريال بأرضهم وتحقق هيدي النتائج. هيدا يلي بسموه بشخصية البطل، شخصية الروح، شخصية الجرينتا، بيجمعهم كلهم مع بعض شخصية وحدة يلي هي شخصية الملكي ريال مدريد. Bravo!